فهاد ليكزارسيس رقم 43 من هاد السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثم غادي نبداو واحد لابارتي جديده ديال لي زيكزارسيس اللي عندهم علاقه مع لي بروسيدور اي لي فونكسيون. اول اكزارسيس اللي هو بطبيعه الحال ليكزارسيس رقم 43 غادي نحاولوا نقادوا واحد الالغوريثم اللي فيه واحد البروسيدور اللي كيخلينا نعرفوا واش واحد العدد بوزيتيف غادي يدخلوا لوتيليزاتور واش إلي برومي ولا لا. الوغ لوتيليزاتور بطبيعه الحال خصو يدخل واحد لونتي بوزيتيف. هنا باش ما نضيعوش بزاف الوقت غادي نعتبروا ان لوتيليزاتور راه غادي يدخل واحد العدد اونتي بوزيتيف. من بعد خص يكون عندنا واحد البروسيدور اللي كيحدد واش داك العدد برومي ولا لا. الوغ بالنسبه لي دوني غادي يكون العدد ان، بالنسبه لي ريزولتا غادي يكون عندنا واحد مع جوج ديال لي ريزولتا. بطبيعه الحال هاد واحد مع جوج ديال لي ريزولتا خصنا نحصلوا عليه باستعمال واحد البروسيدور لداخل ديال واحد الالغوريثم. الا دخل لوتيليزاتور 17 خص الالغوريثم يقول لنا هاد العدد راه برومي. قبل ما ندوزو للكتابه ديال الالغوريثم غادي نعطيكم الطريقه اللي غادي نتبعوها باش نحلوا هاد ليكزارسيس. الوغ اول حاجه في الالغوريثم ماشي في البروسيدور خصنا نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل القيمه ديال ان. هنا نفترض ان ان هي القيمه ديالها 13، دونك هاد جوج ديال لي انستركسيون غنستعملوا اكريغير باش نرجعوهم. من بعد خصنا نكتب واحد البروسيدور اللي كيحدد لنا واش داك العدد ان دخل لوتيليزاتور واش هو برومي او لا. البروسيدور غادي يكون على الشكل التالي. اول حاجه في البروسيدور ديالي غنديكلاري واحد الفاريابل بوليان يعني فري ولا فو، غنسمي اي برومي وغادي انيسياليزيه بالقيمه فري. هاد الفاريابل غادي نستعملو كي بحال واحد الفاريابل دو نوتيفيكاسيون. الا بقى فري غادي نستنتجوا ان داك العدد راه برومي. الا تبدلت القيمه ديالو ولات فو غادي نستنتجوا ان داك العدد راه ماشي برومي. الوغ كما قلنا غادي نديكلاريه وغادي انيسياليزيه او ديبي بفري. من بعد المرحله الثالثه غادي ندير واحد البوكل. هذا البوكل كيمشي من جوج حتى الان على جوج، ما غاديش نبداو بواحد وبزيرو، دونك زيرو ما يمكنش نقسموه على زيرو. واحد راه اي عدد كما غادي يكون سوا برومي او لا كيقبل القسمه على واحد. الوغ غادي نشوفوا الاعداد من جوج حتى الان على جوج. انا بلا ما نكملوا من ان على جوج حتى الان لان دوك الاعداد ما غاديش يقسموا لنا العدد. هنا درت ديف باش تعطينا القسمه الطبيعيه. مثلا الى لوتيليزاتور كما قلنا دخل 13 غادي نمشيو من جوج حتى الان ديف جوج، دونك ان ديف جوج يعني القسمه الطبيعيه ديال 13 على جوج اللي هي القيمه ديالها 6. غادي نشوف كل عدد في هذه الارقام واش هو كيقسم ليا العدد ان. الوغ باستعمال واحد لابوك كما قلنا غادي نبداو بالعدد اللي هو جوج. دونك الا كان جوج كيقسم لنا العدد ان بمعنى ان الباقي ديال القسمه ديال ان على جوج هو زيرو، غادي نمشي لاي برومي وغادي نحط فيه القيمه فو، يعني غادي نبدل اي برومي بالقيمه فو اللي كانت هي فري. سينو ما غندير حتى شي حاجه. دونك في هذه الحاله مثلا غادي نشوف واش جوج كيقسم 13 بطبيعه الحال لا، دونك ما غندير حتى شي حاجه. غندوز للعدد الثاني اللي هو 3. واش 3 كتقسم 13 نفس الشيء فو، ما غندير حتى شي حاجه. غندوزو 4 لا ميم شوز ما كتقسمش. 5 ما كتقسمش حتى هي 13، وحتى 6 ما كتقسمش 13. من بعد المرحله الاخيره في هذا الالغوريثم اولا في هذا البروسيدور غادي نفيريفي القيمه ديال اي برومي واش فري او لا. الا بقات القيمه ديال اي برومي فري غنستنتجوا ان هذا العدد الي برومي، يعني كلشي دوك الاعداد اللي دوز ما كاين حتى شي واحد قسم ليا العدد ان. سينو الا تبدلت القيمه ديال ان ولات فو، يعني ان واحد من دوك الاعداد من جوج مثلا حتى الان على اولا ان ديف جوج واحد من دوك الاعداد قسم لي العدد ان وبطبيعه الحال تبدلت القيمه ديال اي برومي ولات فو. في هذه الحاله غنستنتج ان ان اي نون برومي. هنا بطبيعه الحال في هذا ليكزامبل اي برومي بقات القيمه ديالها هي فري، وبالتالي ممكن نستنتجوا ان ان هو واحد العدد برومي. دونك غادي نستعملوا نفس لابروش اللي شفنا دابا باستعمال الالغوريثم باش نحلوا هذا ليكزارسيس هذا. الوغ الاسم ديال الالغوريثم هو اكزارسيس 43. دونك غادي نخلي البروسيدور حتى نعاود نرجع لهم، دونك غادي نخلي لهم بلاصه ديالهم هنا. غادي ندير لا ديكلاراسيون ديال اش ديال الالغوريثم. دونك هنا في لا ديكلاراسيون ديال الالغوريثم غادي نحتاج لواحد الفاريابل اللي هو ان اللي غادي نطلب من اليوتيليزاتور يدخل القيمه ديالو. كما قلنا غادي يكون اونتي وبطبيعه الحال خصو يكون بوزيتيف. هنا بلا ما نديروا لي بوكل باش نفيريفي واش بوزيتيف ولا لا، غادي نعتبروا ان اليوتيليزاتور غادي يدخل واحد العدد اللي هو بوزيتيف. الو اول حاجه غادي ندير هي انني غنطلب من اليوتيليزاتور انه يدخل القيمه ديال اش ديال ان. دونك غادي نقول في دونك في سيزير لا فالور دو ان، من بعد لير هنا ان ابري هنا فان. دونك حتى لدابا اشنو درت؟
طلبت من لوتيليزاتور يدخل القيمه ديال ان ودرت لير ان. هذه هي المرحله الاولى في ديك لا ميثود اللي كنت شرحناها قبل. دابا خصني ندير واحد البروسيدور كما قلنا كاين جوج انواع ديال لي سو بروغرام ولا لي ستيل الغوريثم. عندنا لي بروسيدور و لي فونكسيون. الفرق بين بروسيدور و فونكسيون هو واحد الحاجه ان فونكسيون كترجع لي شي حاجه على فان، بروسيدور ما كنرجع حتى شي حاجه. الوغ هنا المطلوب هو نخدم بروسيدور. اشنو غادي ندير؟ خصني نبدا اول حاجه في البروسيدور هي ندير لا ديكلاراسيون ديالو. لا ديكلاراسيون ديالو ما كدارش وسط ديبي او فان يعني في الكور ديال الالغوريثم، مي كدار سيبارامون، كدير جوست من تحت الالغوريثم يعني مع لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل ديال الالغوريثم. هنا غنديكلاري البروسيدور ديالي. دونك هنا البروسيدور غادي نسميه في هذه الحاله بروميي، ممكن تسموه شي سميه اخرى. بالنسبه لي فاريابل غادي يكون عندنا اون سول فاريابل. هاد الفاريابل غادي يدخلوا القيمه ديالو، غادي يدخلها لوتيليزاتور اللي هي ان، اللي هي غادي تكون بارامتر ديال هاد لا فونكسيون. يعني غادي نديرو اونتي هنا. ابخي دونك المرحله الثانيه هي نديكلاري هاد لا فونكسيون، نعطي لي زانستركسيون اللي فيها. اول حاجه في البروسيدور كيما الالغوريثم حتى هو فيه لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. دونك لي فاريابل اللي غادي نحتاجو ليهم غادي نحتاج اي. دونك هاد اي كنا شفناه في الشرح اللي هو غادي نحتاجو في لا بوكل بور باش نمشي من عدد لعدد. دونك غادي يكون دو تيب اونتي. وغادي يكون عندنا واحد الفاريابل اخر اللي هو كنا حتى وشناه في الشرح اللي هو اي بروميي. هاد اي بروميي كما قلنا هو واحد الفاريابل دو تيب بوليان اللي كيخلينا نستنتجوا واحد العدد في الاخير واش هو برومي او لا. من بعد غادي نبداو لي زانستركسيون اللي عندنا اونتر ديبي او فان ديال البروسيدور. هذه ديبي او فان يعني التعريف ديال البروسيدور. هنا اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه هي اننا انيسياليزيو لا فالور ديال اي بروميي كما شفنا الشرح، خصنا نعطيوها في الاول فري ومن بعد نقدروا نبدلوها. المرحله الثانيه هي اننا نديروا واحد لا بوكل كيمشي من اش. دونك بور، دونك هنا لا بوكل هو بور غادي يمشي من اي كيساوي جوج حتى لاش حتى ا ان. دونك ديف دو. دونك هاد ديف هادي كنا شفناها ديجا، هي واحد لوبيراتور اللي كيعطينا القسمه الطبيعيه اللي ما فيهاش لا فيرغول. من بعد غادي نمشي بالبا ديال واحد. هنا راه ممكن ديرو بور اي كيمشي من جوج حتى لان ناقص واحد، غير هو من ان على جوج حتى لان ناقص واحد راه ما يمكنش تقسم لي العدد، سينو الا درت القسمه بواحد العدد محصور بين ان على جوج حتى لان ناقص واحد غادي نلقى لا فيرغول. من بعد غادي نشوفوا الاعداد من اي حتى لان. دونك غادي نديرو سي. دونك داك العدد ان مود اي يعني نشوفوا كل اي الباقي ديال القسمه ديال ان على اي واش كيساوي صفر. الا كان الباقي ديال القسمه ديالو على اي يساوي صفر الوغ غادي نستنتجوا اش؟ غادي نستنتجوا ان داك اي كيقسم لنا ان. وشنو غادي نديرو؟ غنديرو اي بروميي غادي نافيكتي ليه القيمه. انا ديزولي في لافيكتاسيون كنديرو هاد الانديس هذا في الالغوريثم وكنا لا ميم شوز. غادي نافيكتي ليه القيمه يعني غادي تبدل القيمه ديالو، سينو ما غاديش نديرها، غندير ديريكتومون فان سي. فوالا من بعد غندير فان بور. فوالا حتى لهنا درنا لي زانستركسيون اللي كتخلينا نستنتجوا واش العدد برومي او لا. كيبقى لي اخر حاجه اللي كتميز واحد البروسيدور. انا البروسيدور كما قلنا ما كنرجع حتى شي حاجه، يعني التريتمون اللي غنديرو كله هنا، حتى الا غادي نافيشي شي حاجه كنافيشها في البروسيدور. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير سي اي بروميي. ابخي الا كان اي برومي كما قلنا بقات القيمه ديالو هي فري، اشنو غادي نستنتج؟ غنستنتج ان داك العدد راه برومي. الوغ غادي ندير اكرير ان اللي دخل لوتيليزاتور دونك فيرغول كيفاش دار اي ان نومبر برومي. هنا ان درتها بوحدها باش تافيش القيمه ديالها عوض ما تافيش الكاركتر ان. سينو يعني الا داك اي برومي تحولت القيمه ديالو ولات فو، اشنو غادي ندير؟ غادي ندير ان اي ان نومبر نو برومي تو سامبلومون اي ان نومبر نو برومي. وغادي ندير في الاخر هنا فان سي. فوالا دونك هذا هو لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. بقات لي اخر حاجه كما قلت لكم هنا اشنو درنا. اول حاجه درنا الالغوريثم السميه ديالو، من بعد درنا لا ديكلاراسيون ديال اش ديال البروسيدور، يعني الديكلاراسيون ديال لي فاريابل لوكال اللي كنخدم بهم هنا اللي هما اي و اي بروميي. هادو معروفين فقط لداخل ديال البروسيدور، هنا ما يمكنش نستعملهم هنا. ابخي ديبي او فان درت لي تريتمون اللي هو كيخلينا نعرفوا العدد واش برومي او لا. هنا غادي نكون ساليت
الديكلاراسيون ديال البروسيدور. درت هنا الديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غادي نحتاجهم في الالغوريثم. اولا الالغوريثم فاش كيتيكزيكوتا كيتافيش هذا الميساج، من بعد كنديروا ليغ ان، من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نعيط لهذا البروسيدور هذا. شنو غادي نكتب؟ تو سامبلومون غنكتب بروميي، سميت البروسيدور هي هذه بروميي، وندير لداخل ديالو ان. دونك هنا هذا هو البروسيدور، الهدف منه اننا سهلنا الكتابه ديال الالغوريثم، درنا في 3 ديال السطور. والخدمه التريتمون درت بوحدها سيبارامون هنا اللي كتاخذ ان البروسيدور وكيشوف واش برومي او لا باستعمال هاد لا ميثود اللي شفنا هنا. لافونتاج ديال الاستعمال ديال البروسيدور مثلا الى عاود طلبت من اليوتيليزاتور انه يدخل القيمه مثلا ديال ان، دخلت القيمه ديال ان مره اخرى، عاود دخلتها قيمه مره اخرى. هنا يسوفي انني نعاود نكتب هاد السطر هنا ونعاود نكتبو هنا. هذا هو لافونتاج ديال الاستعمال ديال لي بروسيدور، اننا كنسهلوا علينا الكود ديالنا. دونك هنا سطر واحد درت هاد التريتمون كامل اللي كنت ديجا ديكلاريتو في البروسيدور برومي. سينو يكون ما درتش البروسيدور، اشنو خصني نكوبي هذا الكود كامل اللي كاين هنا، هاد لا ميثود هذا، وندير هاد الديكلاراسيون هنا، وهاد السطور كامل نعاود نكتبهم هنا ونعاود نكتبهم هنا ونعاود نكتبهم هنا. دونك هذا هو لافونتاج ديال الاستعمال ديال لي بروسيدور. الوغ في هاد ليكزارسيس درنا واحد البروسيدور اللي كيمكننا اننا نستنتجوا واحد العدد واش برومي او لا. في الفيديو الجاي غادي نبدلوا فقط هذا ليكزارسيس هذا، وغادي نستعملوا لي فونكسيون باش نستنتجوا واحد العدد واش برومي او لا.